الجماهير اللي جات فاسيه والمغربيه عامه، اللي خلات المباراة تدوز واحد الفرجه. الحمد لله اننا هدينا لهم. باش واحد الجماهير. اول حاجة كنشكر الجماهير الفاسيه على الدعم ديالها اليوم وجود كتلقى جوج. كنشكر كثير الجماهير المغربية على. الحمد لله، هذه مباراة اعداديه، كلشي كيعرف المنتخب التونسي، كنلعبوا مع منتخب عربي، يعني عارفنا وعارفينه. الحمد لله اشتغلنا طيلة الاسبوع اللي كان المنتخب التونسي، حققنا النتيجة الايجابيه، 3 نقاط. نتمناو نزيدو نشتغلوا على المكان ديالنا، نزيدو نقويو القوة ديالنا. نتمناو ان شاء الله نبقاو غاديين على نفس المنوال. الانتصارات كتعطينا ديما واحد الدفع معنوي المقابلات اللي جايين. نتمناو الخير، واهم حاجة هو نبريباريو الكان ان شاء الله. الدخول ديال باش قبل المباراة ولا لا؟ سمعنا داكشي، ما كيهمش الماتش، ما يمكن نوجدو كاع الماتشات بحال بحال باش النتيجة. باش وعدوا الجماهير. ان شاء الله نكملوا الخدمه. كاين المباراة الجايه، كاين 3 ايام، نصحوا داكشي اللي خصو يصحى، نوجدوا مازال. اللي شرفني بزاف نلعب. شوف اخويا، هو هذا. ديال المغرب، ان شاء الله غادي يكون سهل. باش توعد الجماهير المغربيه؟ شنو توعد الجماهير المغربيه؟ الجمهور المغربي. غادي نعطيو كلشي باش نجيبو l'objectif ديالنا. مروان، مروان. لا، عجبنا بزاف يا هادي يعني لا اي ماتش ديال المنتخب المغرب، بين la motivation اللي عندنا والناس معنا، وحنا عرفوا هادشي وكنخدموا حنا نرجعوا هاد التشجيع اللي كيعطينا الجمهور ديال المغرب. niveau البطوله كي جاك في اول موسم ديالك؟ اول عام ديالي في البطوله، دابا وشفت لا كاين niveau باقي يقدر يكون احسن، وكنخدموا على هادشي. شكرا.